اليوتيليتي ارش من اهم الوايرات اللي لازم نحن نتعلم كيف نستخدمها. اليوتيليتي ارش اول ما انصنع وهو ريكيتس الحقيقه بتقنيه التدرج الحيوي كان يستخدم عند الاطفال بس بعدين دخلت تطبيقاته بشكل كتير كبير عند البالغين، وانا الحقيقه من الناس اللي بيستخدموا كتير. رح احكي لكم اليوم عن مثال بسيط عن اليوتيليتي ارش. انا هون عملت اليوتيليتي ارش كسلك اضافي لتحقيق عده وظائف من اول يوم بتركيب التقويم، لان الحاله كتير معقده، فيها كتير اسنان منفتله وفيها كتير اسنان مايله، فبهالحاله اذا انا عملت ستريت واير بس ما حاستفيد كتير من اول شهر شهرين بالمعالجه. فقررت استخدم يوتيليتي ارش بس معدل، يعني عدلته حسب ما انا بحتاج بالحال. مثل ما انا شايفين هون في عندنا السلك الاول اللي هو ال 14 نايت اي، حاطط معه 1622 ستانلس ستيل بشكل يوتيليتي ارش معدل. انا عدلته بحيث انه استفيد من الفعل ورد الفعل. كيف يعني؟ ممكن نشوف نحن هون انه انا حاطط باور تشين بين البريمولر واليوتيليتي ارش، بنفس الوقت انا في عندي بالخلف في عندي رحى او عندي مولر مايله. في هذا الميلان انا حتى اعمله ابرايت محتاج انه انا اعمل تيب باك، واحتاج انه اعمل ديستال موفمنت، يعني اعمل دفع وحشي. فانا برده الفعل تبعيت الباور تشين اللي موجوده على البريمولر حسنت اعمل هذا الشيء بشكل مباشر، فانا استفدت من الفعل ورد الفعل. وانا هون بهذا الشكل مثل ما لنا شايفين حاطط فقط اليوتيليتي ارش على الرحى وعلى القواطع الاماميه، لكن معلقه تعليق باسلاك صغير مالي حاطه بالبراكت مشان ما يطبق لي قوه كثير كبيره. نحن ما بيصير نطبق اقواس مضلعه من اول يوم تقويم، دائما لازم تكون اقواس رفيعه ما بتحرك الجذور او ما بتعمل قوه تورك على الاسنان مشان ما تاذينا ذرع الاسنان من اول يوم تقويم. اهم شيء انا برايي بتقويم الاسنان انه نحن نعرف الرياكشنز، رده الفعل وين رايحه، نحاول قدر الامكان نستفيد منها اولا، تمام، اولا نستفيد منها. ثانيا اذا ما بدنا نستفيد منها نعرف كيف نخليها ما تاثر على المعالجه. وطبعا بتعرفوا من اهم اساليب استخدام القوى بدون رده فعل هو المينيسكوز. فبحب لكم انه بالحالات الاصعب او الحالات الصعبه بشكل عام الافضل نحن نستخدم مينيسكوز، بس ممكن نحن نصادف مريض ما يحب انه نحن نحط له مينيسكوز، وحقيقه كثير بصادفهم انه ما بدهم يتخدروا وما بدهم براغي، هي الفكره كلها ما تقبلوها، حاولت كثير معهم ما مشي الحال. فلازم دائما طبيب التقويم يكون في عنده بدائل جاهزه. والحقيقه اليوتيليتي ارش كثير حل لي مثل هيك مشاكل بكثير حالات، مثل ما شفنا هون انا استخدمت كاني حاطط مينيسكوز بمناطق معينه وعم شد عليها، بس انا بنفس الوقت استفدت من الاكشن والرياكشن من الفعل ورد الفعل، بحيث انه انا اعالج الحاله واخذ رصف اسرع الحقيقه بوقت اسرع خلال فتره بسيطه.